السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا جولي لي réponses puis je choisis une seule question، يعني اقرأ الجواب مطروح أمامك واختر له سؤالا واحد من بين 3 أسئلة. إذن أميرة est près de la librairie الكتاب. أميرة هي تكون بالقرب من مكتبة الكتاب. إذن السؤال المطروح سيكون أين تكون أميرة؟ إذن عنا الأسئلة تاعنا كي أميرة، كافي أميرة، وي أميرة. إذن السؤال الثالث هو معناه أين تكون أميرة. إذن نضعه مباشرة. La neige tombe sur les monts de جورجرا. إذن عنا الثلوج تقع على جبال جورجرا. إذن السؤال يكون أين تقع الثلوج؟ إذن qu'est-ce que c'est جورجرا؟ عنا السؤال الأول qu'est-ce que c'est جورجرا. السؤال الثاني où la neige tombe-t-elle؟ où la neige. والثالث où se trouve le mont de جورجرا. إذن السؤال سيكون الثاني لأن صياغة السؤال هي نفسها الجواب. où la neige tombe-t-elle؟ أين يقع؟ فوق ماذا يقع الثلج؟ أو أين تقع الثلوج؟ إذن الثلوج تقع فوق جبال جورجرا. السؤال الثاني. إذن ثالثا عندنا il jouait le match final au stade de Blida. إذن عندنا السؤال الأول où jouait-il؟ quand joue-t-il؟ contre qui joue-t-il؟ إذن نختار سؤال واحد لهذا الجواب، وهو يكون جواب أي يلعب اللاعبون لو ماتش في ملعب البليدة. إذن أين يلعب اللاعبون لو ماتش؟ إذن السؤال هو الأول أوجويتيل. إذن السؤال الذي يليق بالجواب هو السؤال الأول هنا أعزائي التلاميذ راني من ناحية الإجابة بنعاود نفهمكم كيف كانت الإجابة. جول علامة الاستفهام الضرورية في السؤال يجب وضعها. إذن je complète par les déterminants positifs ça censé. إذن ça censé تخص الغائب. عندنا هنايا عندنا livre وعندنا كاي وعندنا شات وعندنا شاتون. إذن déterminant positif ça censé يخص الغائب. هم هو هي هما هن إلى آخره. إذن دائما نستعمل كتابهم كراسهم نستعمل ça censé. وننظر إلى الكتاب livre إذا كان مذكر أو مؤنث أو جمع. إذن الكتاب هو مذكر masculin نضع son ولو شات هي féminin نضع ça. إذن كاي عندنا كاي هو في البلوريال الجمع. إذن الجمع دائما ينتهي بإس. إذن إذا كانت تنتهي بإس شاتون أو كاي نستعمل سي لأن سي هي المخصصة للبلوريال الجمع الذي ينتهي بإس. سي كاي سي شاتون إس. نلقاو إس دائما نضع سي سواء فيمينا أو ماسكولا لهم. إذا كان عندنا هنا ليفغ ماسكولا وكاي بلوريال. وعندنا هنا شات فيمينا
نحطولها سا. والشاتون، شاتون هي بلوريال، نحطولها سي. ننتقل مباشرة صفحة موالية. عنا سي، سي école à côté de immeuble. إذا école، بما أن école ماسكولين لازم نحطو سون. هي ماسكولين سينغوليي مفردة، إذا نحطو سون. دائما المذكر نحطولو سون. immeuble ثاني هي مذكر، نحطولها سون. عندنا école sans immeuble، sans immeuble، sans école. sans école à côté de sans immeuble. elle هي elle هي جوب. إذا جوب بما أن جوب هي فيمينا لازم نحطو الصا. قلنا الفيمينا نحطو لها الصا، المؤنث نحطو لها الصا. جوب préfère pour assister à la fête d'année. إذا versaire de، versaire de يعني عيد ميلاد de meilleur ami، صديقتي المفضلة. لا قلنا صديقتي، ما قلناش صديقي، لأن كلمة أمي تنتهي بأ، إذا هي صديقتي. إذا نحطو الصا. قلنا الفيمينا نحطو الصا. il lit la lettre de، il lit la lettre de، il هو lit la lettre de طنط جميلة. إذا طنط جميلة هي فيمينا، لازم مباشرة نحطو الصا. بما أن طنط جميلة فيمينا لازم نحطو الصا. il lit la lettre de sa طنط جميلة. j'écris l'adjectif positif. هاديكا هنايا تحط l'adjectif positif للتليق. سي لو كاي دو منى، إذا هو كراس منى. إذا كراسها، وقلنا في كراسها، كراسه، كراسهم نحطو سا سون سي. سا سون سي تستعمل عندما نلقاو لا فراس تهدر على الغائب. كراسه، كراسها، كراسهم. إذا بما أنه كراسها نحطو سا أو سون أو سي. هنا نذهب مباشرة إلى كلمة كاي، هي اللي تحدد اسكو سا ولا سون لا سي. كاي هي مفردة ومذكرة، إذا سينغولي، سينغولي ماسكولين مذكرة. إذا نحطو سون كاي، سي سون كاي. كاي هنا راهي جات ماسكولين و سينغولي مفرد. سون كاي. تي ان ان بو باربلوي. إذا أنت أو أنت تملكين مطرية جميلة. إذا كلمة أنت أو أنت نستعمل تا تونتي. في أنت وأنت نستعمل تا تونتي. إذا تا تونتي، تي هنا وشني بارابلوي. اسكو بارابلوي هي فيمينا ولا ماسكولين؟ إذا ماسكولين. نحطو طون بارابلوي يبو. إذا بارابلوي نحطو طون بارابلوي يبو. هنا عندنا جي اون غروند ارموار. جي أنا أملك، جي سما هنا بما أنه تعود لي. ارموار هذو تعود لي، ليست لها أو له ولا لك. إذا لي أنا كلمة حاجة تعود لي، قلنا تخصني أنا. إذا نستعمل مامون مي. بما أن ارموار ثاني ماسكولين نحطو مون